جيتكم اليوم بقصة جديدة، قصتي مع الميمة في الطوبيس. كيفاش حتى وصلت لداكشي اللي بغيت، وحتى هي وصلت كذلك داكشي اللي بغات. نبدا لكم في القصة الخوت. انايا كنت ديما كنركب في الطوبيس، ديما كنمشي انا سالت، ديما ما كنخلصش عندي، ولكن انا ما كنخلصش. ولكن بقات فيا عادة ملي كنت باقي صغير. واحد النهار كطلع الطوبيس، طلعوا ال contrôle، كيفيريفيو الوراق مع الناس. وصلوا حتى لعندي، قال لي الورقة، قلت ليه راه ما عنديش. بقى كيتزايد معايا في الهضرة، هضره مني منك. بقيت كنتناقش انا وياه، ويتنقز واحد السيدة، يعني نقزت، قالت لي شحال خاصو يخلص دابا؟ قال لها خاصو يخلص 1000 ريال. قالت لي مرحبا، هي تجبد وهي تعطي لي. قلت لها لا ما تعطيه ما والو. قالت لي لا والله حتى تعطي، والله تيشدها. المهم ما علينا، صافي مشات خلصت عليا ديك الورقة. واحد اللحظة قلت لها شكرا، قالت لي لا ماشي مشكل. قلت لها راه اصلا عندي انا راه ما كنبغيش نخلص وهادي وهادي. قالت لي لا راه خاصك تولي تخلص وداك الشيء. بقينا هضره كتجبد هضره. المهم في داك اللحظة وليت كنحس بها كتشوف فيا شي شوفات زوينين، وصراحة انا عجباتني في ديك اللحظة، عجباتني الصراحة. في ديك اللحظة حسيت براسي انا عجبتها، من داك الشوفات اللي كتشوف فيا. المهم صافي في ديك اللحظة بقينا ساكتين ما دويناش. صافي واحد اللحظة الطوبيس بدا كيعمر، وانا نقول هادي هي الفرصة ديالي فين انني نتقرب منها. صافي وانا نقول لها، قلت لها جي تقربي حدايا، حيدي من الزحام. هي تجي وقفات حدايا. صافي وبقينا كنهضروا كلمة كلمة جوج. صافي واحد شوية قلت لها سماك الله. قالت لي انا سميتي خديجة. قلت لها مشرفين، قلت لها معاك محمد. قالت لي الشرف ليا. بقينا هضره كتجبد هضره. صافي قلت لها شنو كديري في حياتك؟ قالت لي انا خدامه، كل مرة وشنو، مرة كنخدم مرة كنجلس. قالت لي على حساب الوقت وعلى حساب كانتي. قلت لها هي الخدمة ديالك؟ قالت لي بحال داكشي. قلت لها شنو عندك؟ قالت لي عندي معمل ديال الخياطة ومخدمه الناس. قلت لها ومرة مرة كنخدم انا. قلت لها هو مزيان. قلت لها راه هادشي، قلت لها صراحة الانسان هو اللي يكون كيتحرك والمراة حتى هي تخدم وهادي. قالت لي راه ضروري. قالت لي المراة في هاد الوقت راه حتى هي بحال الراجل، حتى هي خاصها الا ما جابتش الفلوس راه حتى حد ما غيجيبهم. قلت لها بصح عندك الحق. صافي واحد اللحظة الطوبيس بدا كيعمر لواحد الدرجة بزاف، وليت خاصني نقرب حدايا باش زعما نبقى نكمل انا وياه الهضرة. واحد اللحظة مع كثرة داك الزحام ما بقيناش كنهضروا، صافي وليت لاصق معاها، ملاصق معاها في ديك اللحظة. صافي ما بقيتش،